صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس؟ كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ هانيين؟ بالزربه كنهضر شويه. شوفوا البنات، هذه القنصليه المغربيه، ها هي القنصليه المغربيه. هانتوما كتشوفوا الناس اللي جالسين. علاش؟ حيت تعطاو نداءات للناس باش ما يجيوش للقنصليه، يتصلوا بالتليفون ويشدوا ال rendez-vous ديالهم بالتليفون. دابا بزاف ديال الناس ما عارفينش حتى كيصبحوا هنايا في القنصليه. هما بغاو يديروا زعما بحال الناس ديال هنايا غير بال rendez-vous باش كيمشي داكشي منظم، ولكن الله يحسن العوان، كيكونوا الناس كاين اللي بعيد. دابا راه جايين الناس بعادين وما عندهمش ال rendez-vous، ما شادينش ال rendez-vous. ولكن بنادم منين يكون كيوجد الورقات ديالو قبل لا يجي للقنصليه يتصل بالتليفون، ماشي شي حاجه. تابعوني البنات، انا نخلي معكم النمرة ديال القنصليه المغربية ديال سيفيا. تحياتي لكم جميعا.